وكيبدا الفيلم ديالنا مع كبير اللي عايش مع العائلة ديالو عادي، عنده بنت وولد. الدري اللي جالس معاه في السيارة اللي الاسم ديالو دولف، وكيتسنى في بنته اللي سميتها جان اللي غتخرج دابا من المدرسة. كانت واقفة مع الصديق ديالها، مع طلعت للسيارة سولها باها شكون هذاك اللي واقفة معاه، قالت ليه غير الصديقة بابا. ولكن كبير شك فيهم. ملي رجعوا للدار طلبات جان من باها باش يخليها تحضر لواحد الرحلة. باها في الاول كان رفض، من بعد وافق ليها. كنشوفوا هنا باللي العائلة سعيدة بزاف وخرجوا باش يفوجوا شوية شوية. من بعد مشاو لواحد ال resto باش يتغداو، ولكن كنشوفوا هنايا جان ما عجبتهاش الماكلة حيت الاكلة فيها الدهون والسكر بزاف. هنا كنشوفوا كبير مشى يطلب واحد الكاس ديال اتاي، وملي جبد يخلص كانت عنده غير carte guichet، ما عندوش الكاش. ودخل واحد الراجل خلص عليه كاس ديال اتاي، من بعد عرض عليه كبير باش يجلس معاه. جا السيد جلس معاهم وتعرفوا عليه وتعرف عليهم وقال لهم باللي خدام في المحاسبة. واحد شوية هنا كنشوفوا باللي كبير جاتو مكالمة هاتفيه، مشى يهضر في التليفون، وهنا كنشوفوا الراجل جبد شي حلوة وعطاها لجان وخداها ليها خوها، ولكن في الاخير كلاتها جان. مع غتاكلها جان حسات بشي حاجة ماشي هي هذه. كيبان لينا هنايا باللي السيد دار شي حاجة في الحلوة، وفي نفس اللحظة كنشوفوا ولات بحال اللي كيتحكم فيها، وقال لها الراجل كلها كاملة وكلاتها كاملة. مع كلاتها ولات كتسمع الصوت ديال السيد في ودنيها. صافي جان حسات باللي ما راهاش مزيان، طلبات من باها باش يمشيو من تما. مع غتركب في السيارة وغيمد ليها السيد واحد الحلوة اخرى، قال لها ملي توصلي للدار كليها. هي قبل ما توصل للدار كلاتها. وملي غيوصلوا للدار كنشوفوا السيد اللي الاسم ديالو باني راج وقف حدا الدار، وشافوه واقف تما ودخلوه للدار، وقال لهم باللي التليفون ديالو طفى من la charge، وشافهم صدفة وجا عندهم وقال باللي تا هو ساكن قريب من داك الحي. جلس معاهم في الدار وحطوا ليه اتاي، ودخلات جان وطلب منها تمشي تبدل وترجع. داك الشيء اللي دارت البنت، مشات بدلات ورجعت جلسات معاه. بدا كيسولها على الحياة ديالها الشخصية، بدات كتعاود ليه على كل شيء، على الحياة ديالها من الصغيرة للكبيره، وقالت ليه حتى على الرحلة اللي بغات تمشي ليها. وقال ليها بانيراج ما غتمشي حتى بلاصة، غتجلسي معايا وغتمشي معايا حتى للدار. وهنا كنشوفو جا عندها خوها الصغيرة وطلب منها باش تمشي تلعب معاه، وهنا كان بانيراج ما باغيش يخليها، من بعد وافق ليها تمشي تلعب معاه. وهنا كنشوفو باللي جان كدير واحد اللعب مع خوها اللي مخيف، واللي لاحظته حتى ماماها من البعيد. طباها كبير بغى يوقفها، ولكن كتبان شي حاجة ماشي هي هذه، الصعوبة باش وقفوهم. وجات الوقت ديال العشاء وجالسين مجموعين، وهنا كنشوفو بانيراج جبد ليها الموضوع نتاع الرحلة، باللي بانيراج لغى ليها هاد الرحلة، وجبدات التليفون جان واتصلت بالصديق ديالها وخبراتو باللي ما غاديش تجي الرحلة. وهنا كنشوفو كبير تصدم وحتى ماماها تصدمات، شافوا الراجل باللي كيتحكم ليهم في البنت. وهنا كبير طلب من بانيراج باش يمشي بحالو، وهنا كيتصدم كبير باللي جان منعات كبير باش ما يخرجش بانيراج من الدار. وهنا عرفوا باللي بانيراج دار ليها السحر الاسود باش يتحكم ليها في كل شيء، واللي قالها ليها غديرو باش يبان ليهم هاد الشيء. بدا كيقول ليها توقف وتجلس وتغوت حتى يقول ليها سكتي عاد غتسكت. وزاد طلب منها باش تمشي تعوم في المسبح، والشتا كتصب على برا ونفذت اوامره. من بعد لغى ليها هاد الشيء، مشى كبير يشدها ولكن بلا نتيجة، وطلب منها باش تهز تليفوناتهم كاملين وتهرسهم باش ما يعيط حتى واحد. وطلب منها بانيراج باش تاكل الزريعه د اتاي، وكلاتها بلا ما تحس واخا هي كتكره الريحة ديال اتاي. ومشى كبير كيجري باش يوقفها ولكن ضرباتو، وهنا تعصب كبير ومشى شد في بانيراج. وهنا كنشوفوا باللي الشرطة جات للدار حيت عيطوا لهم من تما. وهنا ملي دخلوا الشرطة لقاو كلشي عادي في الدار حيت ما سمعوش الصداع، كانت الموسيقى مطلوقه بالجهد. وهنا كنشوفوا جايوتي مامات جان في الكوزينة كتشوف باللي جان طلقه الغاز ديال البوطه وشاده بريكه في يديها. ومشات جايوتي بالزربه هزات التليفون وقالت للبوليس سمحوا لينا راه غير ولدي الصغير اتصل بكم بالغلط. هنا كنشوفوا كبير باللي طلب من بانيراج يمشي من تما، بالمقابل يعطيه الفلوس والمجوهرات اللي عنده كاملين. وهنا كيبان لينا باللي بانيراج وافق على هاد الشيء وهز داك الشيء كامل باش غيمشي. وهنا كبير رجعت ليه الفرحة، قال صافي غنتهناو منه، ولكن كان العكس، كانت المفاجاة. بان باللي بانيراج حرق داك الفلوس كاملين اللي عطاه ليه كبير، قال ليه باللي حنا في العالم ديالنا ما عندنا ما نديرو بالفلوس. وهنا كنشوفوا باللي كبير تصدم بهذا الشيء وقال ليه بانيراج باللي في العالم ديالنا مختلف على العالم ديالكم. هنا كتبان لينا جان كتضرب راسها، وهنا كبير تعصب بزاف وكره كل شيء ومشى دخل البيت. وهنا كنشوفوا باللي بانيراج طلب من جان باش ترقص وتبقى غير كترقص وما توقفش، وحتى جات امها وقال لها بانيراج الا ما مشاتش ماماك هزي الموس وضربيها. وهنا كيبان بانيراج باغي ينعس وقال جان تبقى حاضيه عليه، وخرج كبير من البيت باش يجي عندهم، وكيشوف باللي جان دارت فيه واحد الشوفه شريرة باش ما يهبطش عندهم. وهنا غتهبط ماماها وغتجبد الموس وغتهجم مباشرة على بانيراج، وهنا غينوض الصداع. وهنا كبير شاد جان وربطها باش ما ديرش شي كارثة، ونقز على فانيراج وقال له هي غتوقف هذا الشيء او لا نقتلك، ولكن بدون نتيجة. وقال فانيراج الكبير الا بغيتي نوقف هذا الشيء غندي معايا جان وغنخليكم. وكنشوفوا كبير رفض هذا الشيء وطلب فانيراج من جان انها تمشي تقتل خوها. وهنا كنشوفوا مشاو باش يشدوها، ولكن بلعات عليهم الباب. كتشوفوا كتقلب على خوها، من بعد لقاتو ومشات تقتلو، افلت ليها وهي غطيحو من الفوق. وهنا كبير تصدم، بان ليه باللي دولف مات. وهنا قال ليه بانيراج مازال عايش، بلا ما تقلق راه كاين الوقت باش تنقذو. وهنا بانيراج طلب المرة الثانية من كبير باش يسلم ليه جان تمشي معاه. وهنا كيبان لينا باللي فانيراج هرب معاه جان لواحد البلاصة اللي جمع فيها بزاف ديال البنات واللي كيدير بهم تعاويذ سحريه، وكيطلب منهم يتلاحوا في النار بعد ما يكمل شي تعاويذ. وهنا كنشوفوا كبير وصل للمكان فين كيدير هاد الشيء فانيراج، وتصدم كبير بداك الشيء اللي شاف تما. هنا كنشوفوا فانيراج باللي كيدير شي تعاويذ في ديك البلاصة اللي خطيرة بزاف، باللي كيلبي شي طلبات ديال الجين، وكل مرة كيتيح جوج بنات ثلاثة د البنات في داك النار. ودابا ملي جا فانيراج لهاد البلاصة ولا هو اللي غيكون الضحية اليوم في ديك المكان، ولكن ما عرفش باللي كبير هو اللي غيوقف ليه هاد الشيء كامل اللي كيدير في هاد البلاصة. وهنا كنشوفوا بانيراج جمع بزاف ديال البنات، من المئات ديال البنات اللي جمعهم في ديك البلاصة وكيدير بهم هاد التعاويذ، حيت هو كل مرة كيختار واحد الضحية، وهاد المرة اختار ضحية خاطئه. وهنا كنشوفوا باللي طايح تما كبير شدوه، وملي شافوا فانيراج جا لعندو وامر فانيراج البنات باش يهجموا على كبير، ولكن كبير ما استسلمش وناض معاه قبل ما يكمل داك التعاويذ. وهنا غيقطع ليه لسانه وخلاه بلا ما يتكلم. وهنا سمع ليهم واحد التسجيل ديالو داك الشيء اللي كيخطط ليه، وهنا سمعوا داك الشيء كامل اللي كان كيخطط ليه. وينتقل الحدث باللي كبير مشى للمستشفى هو وراج باش يتعافاو، والبنات كاملين اللي كان شاد تما رجعوا لدارهم. وهنا كنشوفوا كبير كاين في الغابة وهز معاه فار ميت غادي به لشي بلاصة. كنشوفو كيهبط لواحد الخلوة اللي فيها واحد البيت وفيها فانيراج، واللي حابسو كبير في واحد الزنزانة اللي مرعبة. وهنا بقى كيعذبو كل مرة على داك الشيء كامل اللي دار فيه، وقال ليه كبير غتبقى هنايا حتى تموت. الا عجبكم الفيلم ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس باش يوصلكم الجديد. اللي بغيت نقول لكم الخوت باللي هذا اول فيلم اللي غندير في القناة، وراه تعبت عليه بزاف باش نخدمو لكم، وبغيت نطلب منكم واحد like تشجعونا وشي commentaire زوين، وتشتركوا في القناة الا بغيتوا تشتركوا. راه كاين بزاف ديال الافلام جايين في الطريق غنبارطاجيهم في هذه القناة، وبغيتكم تشجعونا الناس اللي كيشوفوا فيديو. هذا اول فيديو اللي غنديرو ديال الافلام، ونتمنى يعجب لكم. ومازال كاين الجديد وكاين بزاف ديال الافلام اللي غيتنشروا في هذه القناة ان شاء الله، ونتمنى لكم الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.